يوم تخرجنا، تذكر؟ يوم تخرجنا؟ نعم، تذكرت ذلك جيدا. ماذا؟ لقد تذكرت أستاذ الجغرافيا. ذكي. أكو جانشان، الفطور جاهز. لا وقت لدي للأكل. لكن إلى اللقاء. انتظر، تناول فطورك. تأخرت. ولكنني أعددته وانتهى الأمر. لا أريد. لم لا تنهض أبكر قليلا جانشان؟ لا، يجب أن أودعه عند الصباح بابتسامة. جانشان. لابد أن تتناول فطورك غدا، اتفقنا؟ إذا كنت تريدينني أن آكل، لما لا توقظيني في وقت أبكر؟ أنا آسفة، لكن تارو كان يبكي ليلة أمس ولم أنم جيدا. وأنا كذلك لم أستطع النوم أيضا. لماذا تبتسمين؟ ما الذي تقصده؟ هذا خطأك أنني لم أستطع أن أفطر. لا تلطف الأمر. وداعا. ألطف الأمر؟ ترى ما الذي يتكلم عنه؟ وأنا التي كنت أحاول دائما أن أودعه بابتسامة لم يعد يفهمني، مع أنه كان لطيفا جدا عندما تزوجنا. ماذا أفعل؟ حفل تخرج، هذا رائع. ذكرني بحفل تخرجنا. تفضل. لا أستطيع. أرجوك خذ. شكرا. ما أروع أن تكون شابا. اعتدنا أخذ الزر من بدلة الزميل الشاب. تفضل، خذ هذه الهدية ساكاموتو. شكرا جزيلا لك أوساتو. وأنت خذي هذا. زر بدلتك؟ لكن يفترض أن تهدي هذا الزر للفتاة التي تعجبك. كيف أستطيع أن أخذه؟ ومن غيرك سيأخذه؟ لكن أنا قصيرة، كيف سيمكنني أن... لا بأس أوساتو، أرجوك لا تبكي. أنت أجمل عندما تبتسمين. حقا؟ أجل صدقيني. شكرا ساكاموتو. ما أجمل الشباب والذكريات. وجدتها، الزر. أمي لقد عدت. آكو لم تضع الخضر في مكانها. آكو ليس هنا، أين يمكن أن يكون؟ آكو لقد تركت الخضر. أنا آسفة جدا أمي. ما الذي تبحثين عنه آكو؟ كتاب من أيام الدراسة، فكرت بقراءته ثانية، ربما أجده هنا. أمك تريد أن تقرأ. ما رأيك تارو؟ عزيزتي آكو، هذا يذكرني بأيام المدرسة عندما كنت صغيرة. الصفوف، المقاعد، الطلاب والكتب. كانت أياما رائعة، أتذكر هذا. جميل. ليت الأيام تعود ثانية. هناك حل. يمكنك العودة. ففي هذه الأيام توجد وسائل متعددة كالدراسة بالمراسلة. أجل، سأظل دائما أتذكر اليوم الذي أخبرني فيه ساكاموتو أنني أبدو أجمل عندما أبتسم. يجب أن يقرأ جانشان هذه المفكرة. لا أظن هذا. تارو، كيف لي أن أجعل بابا يتذكر؟
لقد عدت. آه آكو، لو سمحتي أريد ماء. تأخرت دون أن تتصل بي. لقد أخبرتهم أنه علي الذهاب، لكن المدير لم يسمح لي أبدا وجعلني أنتظر. مللت سماع هذا. أما زلت غاضبة مني منذ الصباح؟ آسف. لقد كان الخطأ خطأي أنا آسف. لم أتمكن من النوم ليلة أمس، وأنت كذلك. آكو، أريد ماء. لا. هل ستتركينني أنام هنا آكو؟ لا فائدة منك. ها هو الماء. بالمناسبة جان تشان، هل تذكر تخرجنا؟ أقصد يوم تخرجنا، أتذكر هذا؟ تخرجنا. نعم، تذكرت ذلك جيدا. ماذا تذكرت؟ لقد تذكرت أستاذ الجغرافيا. ذكي. أكو. إلى اللقاء بابا. إلى اللقاء تارو. أين أكو؟ أكو؟ تفضل، ها هو منديلك. ولما هذا؟ ماذا؟ أنا آسف، هل قلت شيئا مضحكا ليلة أمس؟ ألا تتذكر شيئا مما قلته جان تشان؟ آسف، سأعود مبكرا. وداعا. جان تشان لا يتذكر شيئا لا من الماضي ولا من الحاضر. ما هذه التسريحة؟ بما أنني أتذكر أيام المدرسة، فلما لا أبدو كما كنت في تلك الأيام؟ ماذا لدينا هذه الليلة؟ ها؟ كنا دائما نخرج معا ونمشي هكذا. لقد أوقعت هذا. شكرا لك. طفلك لطيف جدا. شكرا. لا يمكن للمرء أن يبقى رومانسيا للأبد، فلدي ما أهتم به الآن، أليس كذلك؟ سأحاول أن أقوم بشيء جيد الليلة. 2 مع الكستناء من فضلك. حاضر يا سيدي. هذا ربما يجعل آكو سعيدة. هل أعطيته الهدية؟ لا، لقد تأخرت كثيرا. ولكن حفل التخرج آخر فرصة لك. التخرج؟ هذا ما كانت آكو تعنيه. آكو، أيا منها تعتقدين أنها جيدة؟ أي واحدة تريدينها يا أمي؟ يجب أن تقرري هذا بنفسك يا عزيزتي. لقد عاد. تارو، لقد عاد بابا يا حبيبي. مرحبا. تفضلي. كعكا. شكرا جان شان. أنت تبدين أجمل بكثير عندما تبتسمين. لم تتغير ابتسامتك آكو أبدا. جان شان، لا أستطيع أن أخذه. لا بأس أوساتو، أرجوك لا تبكي. أنت أجمل عندما تبتسمين. انظري إلى هذه، ما رأيك بها؟ ما بك آكو؟ لا شيء، أنا سعيدة أمي. ماذا حدث لآكو؟ لا أعلم. تارو، بابا أفضل إنسان في اليابان، فقد تذكر. تذكرت. إنه هنا. أول شيء قدمه لي جان شان كهدية وضعت って婚約指輪の中にしまったんだ。忘れちゃうなんて純ちゃん責められないわ。 إنه حبيبي. وداعا. انظر تارو، والدك يغادر. تارو، آكو، وداعا. لا، لم أطلب منها أن تخيط الزر المقطوع.